حبايبي، شلونكم؟ يا رب بخير وعافية. اليوم راح تعلمني ماما اخبز بالتنور الغاز، يا ريت لو عندنا طين. وريناد تدرون سوت بيه؟ دمرتني على مود ال stand هذا وتتعيط على ال stand. هسه نروح نحضر شغلاتنا وحبشكلاتنا، نطلع للتنور. اليوم راح اصير خبازة. ماما، العجين هذا طحين صفر؟ صفر واسمر. صفر واسمر، اسمر نخالة غير؟ لا، عشان اسمر نخالة. لا، طحين العادي، طحين. طحين هاي. عادي. طحين مال خبز. زين. اخذ ثاني ابيض صفر. واذا صفر ماما ما يصير لو صفر؟ يندلع اصلا. معلس، مو يصير قوية. هاي الخبزة. بعد لزوجة بسبب الصفر. هسه بس شوية مخلي ملح يلزم نفسه. ودائما الخبزة اذا طحين تحسيها سيال تحطي لها ملح هواية. الطحين السيال ما نحط له ملح؟ ما نحط لها ملح هواية. قليل. يعني ملح هواية يسيله بالزايد. ثواني، مراية قديمة. اه. المراية قديمة. مو هيك؟ ليش؟ صح. المراية القديمة تقمز هيجي. قبل امي الله يرحمها بعد تمشي بالسما. تمشي هيك. اي. غير. الله، بالسرة وما تدوسها حيل، تبقى طب اصابعها. قبل كانت في العجل، الله يرحمها، واحد السنة مالتها، اي والله. الله يرحمها، يرحم الاموات جميعا يا رب. اليوم اخبز واوزع هذا الخبز بروحهم الاموات، وازع الجوارين واقول لهم هاي خبزت اليوم. ثواب بيبي. ثواب بيبيتي واخويا الله يرحمه. شوفوا شلون طلعت نعجة، بس ليش كلها مي؟ هي هاي هيجي؟ هي هيجي. لا، هاي يصير قوية. نعم. كمل العجين. شنو العجين؟ شوفوا العجينة الجميلة تخبل، شوفوا الشنقة مالتنا تخبل. هيا ترى راح اخبزها او لا ما اعرف، راح اعرف اسوي هاي. هيك بعد ما برتاح. لازم يرتاح بين ما شغل التنور، غير والله ناخذ طحين بدينا مو؟ لا، مو هيك. ناخذ مي. ضبطت اكيد. هاي ها هالشكل ربي بيها عجين بعيد، هاي هالشكل. اي. لما يجي. اصيلة، خليني اسوي شنقة. يلا شنقسة، لازم تجي. شنو؟ ايدك. ناخذ من هنا مي بالتأكيد، نقرص الكمية، نجيب رأسنا مباشرة على الطحين، مو؟ مو تغسيل كلها. ها، مو كلها؟ يلا، شنو تسوي؟ ماما. ما حسب. حبيبتي، هاي هاي بعد سويتيها بديها هالشكل. ايه. لميها، راعي راعي، لميتيها كلها راعي. فشلت بأول وحدة، الثانية ناخذ مي. ناخذ مي. نخلي العجينة هيك. ناخذ بيبسي. اوف. يلا. يلا هيجي. شيلي شيلي شيلي. واشيل. يلا. هاي. لمي، لا والله. اوف. هيك هيك هيك. ماني مو هيك، شغلي هنا. يلا عادي، راعي. يدوب فوق. لا، وياك. انا ما اعرف هيك، انا هيك شغلي، باعي باعي، انا هيك شغلي، باعي، ما ادري ليش اللي هذا انا سويتها. خلينا نشوف. شوفوها. خلينا نشوف. اي، مو شرط اسوي نفس الحركه، المهم علينا بالمغزى. خلينا نسوي الثاني. صح، شوي هذا. هذه تعمل دجه مع المطبخ. راعي راعي، هاي هاي هاي. رقيقة على العجين. تعطيني بس. انطردت. راح نطلع برا، حنخبز، راح اشوفكم هذه ايش تسوي. هيات، شوفوها، ال stand ما تعوفه ابد. شو تعرفين ال stand انتي؟ شو وقت؟ هيات السراج، يلا جتي جتي، ما شلون تبع علينا. فتح التنور اياته. هذا كله اني شنكته ماما ولا سوت شي. هذا كرتوني، ماما جايبه سمسم، تريد تسوي خبز بسمسم. هيك سهته على النار شي بسيط، لانه هو اول تالي راح يصير مقسب. شوف التنور. مي ولا مي؟ جيل الكماشات. لا لا، جد راح اجرب، جد راح اجرب. لا لا لا، صبري صبري صبري، خل تستوي. مستوية مستوية. ام السمسم ماما اسوي اني بلا سمسم ما دبرتها. ليش ما خليتيني اشلعها؟ لا عاد شلون تتعلمين انت ما عندك فرصة. صح. ما تعلم ماما ابد، لا حد يجي يمها ويقول تعلمت الخبز، ما تعلم. انا ما علمت. اي ما تعلميني غير اعرف شلون اسويها. ماما ماما، وين اجعص؟ يقعد يتصرف ماما كله طحين يصير. ماما، وين اجعص؟ الطين جعص. بس اعطيك جعص، هي ما اختك جعص. جعص صدق برينات. لا، اجعص. لا ماما حرام. لو تشوفون الخبز يجنن. إيه. حرارة. استوت هاي ماما. الخبزة اللذيذة أم السمسم، مو أي خبزة، أم السمسم. ماما. كم شوفوا ذول شلون دا ياكلون خبز. خب هاي ما تنقدر صايرة. كلش واقحة. تاكل خبز؟ لولو طيب الخبز؟ ما وزنتيه. طيب النمنم؟ الزمها برجلك ابد، خليها تجي من التنور. جوجا جوجا، طيب الخبز؟ طيب يا جماعة الخير، ما حدا راضي يعلمني. يلا، تريد تسقيها؟ اي اقدر، بس قولي لي يا جهة انت عايفة. اي. انيا. اوه. لازم تنور اليوم. يلا. بس دقيقة. لا، لزقي قبالك، وين راح تزقين؟ لزقي. لا والله. لا وقعت. لا لا، ارجعي، اقدر اشوف الصار. شوف اللي سويته، وقعت الخبز. اختك لا تعوفها. شوف الخبز مال ماما شلونه، واني يا فشلة الفشلة. شو ساحت ليش؟ والله ما لزقت. ما لزقت مو؟ إيه، قدرت اطلع خبزة. اختك. طلعت خبزة. خفيف. إرادة النور. نعم ده خبز. ليه؟ لا، هاي هي راح ينزل. أنا أشيل. حسيت نفسي فاشلة. يا فاشل يا فاشل. حسيت نفسي فاشلة والله. ليش؟ ها؟ ليش؟ من شنو العب ما أعرف أخبز؟ شنو والله متعب. والله هو صعب. صعب هاي. بس صعب؟ اي اللزقة صعبة اللزقة، بس هسه شلت عادي. بس هاي من الزق الخبزة صعب. يعني شلون اقول لك، ما راح تلزق او لا؟ لا، ما كان يسوي شلون تلزقين. شلون؟ انت لزقتيها شمر. اي هي لا. لا. بالتنور لزقي هاي، ضربي هاي. اضرب النهاية عم وبعدين الفوق. شيلي العافية. بس ما اقدر اجرب معه. لا لا، استنى شنو؟ شوف راح اسوي ماي صغيرة بس سمسم. بس. باعي باعي باعي. بالسمسم. باعي ضرب باعي. ما يكون شغل ماما، ماما تتحطم من قدراتي، بس شنو راح اسويها ام السمسم. ماما. بعدين نجيب شوية من الطحينة. ماما. هيا. مو الصالون. ماما ما تحب تشجعني. بس اعرف هاي شلون يسووها. ماما. اي سويتها هي اصلا مو قدوتها. امي خليها. شنو؟ اوقف ماما، اوقف، بدأت اسوي تجارب. العجين. ماكو مزاج. جد صعب والله صعب. اوقف، هي هاي. يلا. بلا مي بلا شيء؟ لا يلا شوفي تعالي. لا انت عند عمه هاي انت كلش عمل شعبي. لا لا، انا يم عمه وتريد خبز باول ما طلع. ان شاء الله يا ربي استمتعتوا ويانا بالمالتنا الخبز، وكان فيديو كلش حلو. طبعا صراحة حبيت انه اجرب اخبز، بس ماما ابد ما تشجع انه واحد يخبز. لان هي ما تقبل، يعني ما اعرف تخاف علي لو تخاف على العجين، ما اعرف. خاف عليك وخاف على العجين. اثنيناتنا زين. فانا صراحة غير واحد يحكي الحقيقه، يعني خربت اثنين. ما اعرف، اخليها بالمخده وجي الزقها بالتنور، ما دا اعرف شلون اصلا يسوون هاي الحركه، بس حاولت اني اطلع الخبزة طلعت عندي الحمد لله. فالله يساعد كل من تخبز بالبيت، يعني ما شجعكم تخبزون ابد، روحوا اشتروا من الخباز لان متعب، كلش متعب. صح هو ماما بيش هو الخبز هنا؟ 5 ب1000، يعني واحد ما يتحمل هذا التعب صراحة. هي انظف طبعا مال البيت، بس ماما يتعب، ما اريد اقول اني ما اعرف، يتعب. عرفوا الام شنو؟ اي والله عرفوا انه قيمة الام شنو، شلون تتعب وهذه. والله يحفظ امهاتكم ان شاء الله ويحفظ امي. بنهاية الفيديو ان شاء الله لو استمتعتوا وحبيتوا الفيديو، بس هسه راح اقول لكم مع السلامة لان ريناد راح تضرب ال stand وتطلع بيه باب الشارع. شكرا لكم ولمتابعتكم بنات، مع السلامة.